ولا أول تعريف هو la certification. Donc, qu'est-ce que ça veut dire la certification? Donc, c'est une preuve délivrée par un organisme certificateur, tiers indépendant et compétent, attestant que le certifié, soit le produit ou bien le processus ou le service, satisfait à tous les critères définis dans une norme, un référentiel ou un cahier de charges. Donc, le processus, c'est-à-dire de certification, est essentiellement volontaire. Donc, شنو كتعني la certification بالدارجة باش نبسطو المفهوم. Donc, la certification هو الحصول على واحد الشهادة من طرف واحد لورغانيزم دو سيرتيفيكاسيون، من طرف واحد المكتب اللي كيخول له الايزو انها تعطيك هاد لا سيرتيفيكاسيون اللي كتشهد لك هاد السيرتيفيكاسيون بانك كتحترم المعايير الدوليه في واحد المجال. مثلا الى بغيتي مثلا لا سيرتيفيكاسيون ايزو 22001 داكور، يعني سيرتيفيكاسيون دو سيستيم دو مانجمنت كاليتي. دونك فكتوجه للمكتب ولا لورغانيزم سيرتيفيكاتور كتقول لهم بغيت الايزو 9001، بغيت لا سيرتيفيكاسيون ديال ايزو 9001. دونك تو سامبلومون كيعطيوك لا نورم، كدير لا سيرتيفيكاسيون، كتابليكي دوك لي زيكزيجونس اللي مطلوبه منك في لا نورم، وكيجي واحد لوديتور كيتاكد بلي داكشي اللي درتي واش راه كيتناسب او لا كيحترم لي نورم ولي كريتير انترناسيونال. سي وي كنعطيوك السيرتيفيكاسيون، سينو ما كنعطيوكش لا سيرتيفيكاسيون. دونك لا سيرتيفيكاسيون هي واحد الشهاده كتشهد لك بها لورغانيزم دو سيرتيفيكاسيون بلي انك كتحترم ولا واحد لونسومبل دي زيكزيجونس انترناسيونال في واحد المجال معين. يعني كاين بزاف انواع ديال لي سيرتيفيكاسيون. كاين سيرتيفيكاسيون دو سيستيم مانجمنت كاليتي ISO 9001، كاين لا سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم دو مانجمنت انفيرومونتال 14001، كاين لا سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم دو سيكوريتي سونتي ترافاي ديال ISO 45001، كاين لا سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم دو هيجين في السيكتور اغرواليمونتير ISO 22001. دونك هادو كلهم شواهد كتعطيهم لورغانيزم سيرتيفيكاتور بطبيعه الحال من بعد ما كتاكد بواحد لوديت بانك احترمتي ولا تي بيان ابليكي لي زيكزيجونس اللي كتكون في لا نورم. داكور، دونك كنتمنى تكون هذا المفهوم ديال السيرتيفيكاسيون واضح. دونك سي ان بروف، يعني دليل بانك كتحترم هذوك لي زيكزيجونس كتعطيه لك لورغانيزم سيرتيفيكاتور. بحال مثلا الدبلوم اللي كتاخذ، مثلا خديت واحد الدبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي، فداك الدبلوم شكون عطاه لك؟ عطاتو لك ليكول. دونك ليكول في هذه الحاله الا بغينا باك انالوجي باش نبسطوا المفهوم، راه هي لورغانيزم سيرتيفيكاتور ديالك عطاتك واحد الشهاده كتشهد لك فيها باللي انت تي كومبيتون، عندك دوك لي كومبيتونس، وانك فعلا قريتي عندنا وانت تكنيسيان الى اخره. دونك هذا هو المعنى ديال une certification. ولكن certification دابا كنهضروا عليها هي لا certification ديال الايزو ديال المانجمنت كاليتي بشكل عام، اللي غادي نهضروا على 4 certification ان شاء الله في هذا الكور. certification ISO 9001، certification ISO 14001، certification ISO 45001 والISO 22001 ان شاء الله. دونك خصنا هنا واحد الجمله كاينه مهمه، دونك اللي كتقول attestant que le certifié. Le certifié peut être un produit, ou bien un processus, ou bien un service. كيفاش دابا هاد القضيه؟ Donc, la certification ou la société تقدر certifier soit le système ديالها، soit les produits ديالها، soit le service ديالها. Donc, il y a une société de service كنقولوا كنسيرتيفيو لو سيرفيس ديالها. إلا كانت سوسيتي مثلا اندستريال كتسيرتيفي لي برودوي ديالها اللي كتصنع. إلا وبشكل عام كيلكو سوا لونتربريز تقدر تسيرتيفي لو سيستيم دو مانجمنت ديالها او بيان لو بروسيسوس. داكور، دونك كاينه ان سيرتيفيكاسيون ديال لي برودوي وكاينه سيرتيفيكاسيون دي سيستيم. داكور، الا بغينا نبسطوها كاينه سيرتيفيكاسيون ديال لي برودوي اي سيرفيس بوحدو، وكاينه سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم بوحدها. دونك خصنا نميزو نفرقو مزيان ما بين لا سيرتيفيكاسيون دو سيستيم اي لا سيرتيفيكاسيون دي برودوي اي سيرفيس. دونك فيت اتونسيون لهاد النقطه راه مهمه بزاف. لا سيرتيفيكاسيون ديال لي برودوي اي لي سيرفيس ça n'a rien à voir avec la certification de système de management. Donc في هاد الكور غنشوفو لا سيرتيفيكاسيون دو سيستيم دو مانجمنت ديال السيستم ديال النظام الاداري ديال الشركه، ماشي ديال لي برودوي، ماشي ديال لي سيرفيس. دونك
à satisfaire tous les critères définis dans une norme. Donc la norme qui est plusieurs. مثلا إلا بغيت أنا نسيرتيفي لو سيستم دو مانجمنت كاليتي ديال لونتربريز ديالي غادي نحتاج لا نورم ISO 9001. إلا بغيت نسيرتيفي لو سيستم دو مانجمنت انفيرومونتال ديالي فغادي نحتاج الإيزو 14001. إلا بغيت نسيرتيفي لو سيستم دو سيكوريتي ديال الشركه ديالي فغادي نحتاج الايزو 45001. الا بغيت نسيرتيفي لو سيستيم دو هيجيين اللي كيحتاجوه اكثريه الشركات ديال لاغرو اليمونتير وفارماسوتيك اللي كيديروا دي برودوي ديال كونسوماسيون فهادو كيستعملوا الايزو 22001 الى اخره. دونك un référentiel un cahier de charge. Donc le processus est essentiellement volontaire. Qu'est-ce que ça veut dire volontaire? Donc le processus de certification est volontaire بمعنى إرادي. بغيتي تحصل ولا تطلب لا سيرتيفيكاسيون ديال ايزو مرحبا، ما بغيتيش ماشي مشكل. دونك فولونتير، هادشي فولونتير. لا سيرتيفيكاسيون دو سيستيم دو مانجمنت est totalement volontaire ماشي obligatoire، سي optionnel. داكور؟ دونك هذا فيما يخص مفهوم ديال لا سيرتيفيكاسيون. دوزيامون كاين لا نورماليزاسيون، حتى هاد ديفينيسيون ولا هاد لو تيرم غنحتاجوه بزاف في الكور. دونك اي تري امبورطون دو كومبروندر la signification exacte de la normalisation. Donc la normalisation a pour objectif de fournir des documents de référence comportant des solutions à des problèmes techniques et commerciaux concernant les produits, les biens, les services qui se posent de façon répétée dans les relations entre les partenaires économiques, scientifiques, techniques et sociaux. Donc, شنو هي la normalisation بشكل مبسط؟ Donc, la normalisation هي la création et l'élaboration et la publication des normes. Alors, شكون اللي مسؤول على النورماليزاسيون ولا شكون اللي مؤهل انه يدير لا نورماليزاسيون؟ هي الايزو، هي المنظمه العالميه للتقييس ولا دو نورماليزاسيون، اورغانيزم انترناسيونال دو نورماليزاسيون ولا المنظمه العالميه للتقييس ولا انترناشونال اورغانيزيشن فور ستاندرديزيشن. دونك هي اللي كدير لا نورماليزاسيون، هي اللي كتكريي لي نورم. مثلا شكون اللي دار لنا لي نورم انترناسيونال ديال المانجمنت كاليتي؟ دارتها الايزو. دونك لا نورماليزاسيون هي لا كرياسيون ديال لي نورم، ليلابوراسيون دي نورم، لا بوبليكاسيون دي نورم. دونك شكون هو المسؤول على لا كرياسيون دي نورم؟ ماشي اي واحد غيدير ان نورم. ملي كنقولوا ان نورم راه كنقولوا شي حاجه انترناسيونال، شي حاجه هادي دي زيكزيجونس اللي غيستعملهم بزاف ديال الدول، شي حاجه اللي غتفاسيليتي لي زيشونج ايكونوميك ما بين البلدان. دونك ما يمكنش ديرها انا ولا انت ولا غيري. دونك لا نورماليزاسيون ولا هاد المهمه ديال لا نورماليزاسيون كتكلف بها المنظمه الدوليه للتقييس، لورغانيزم انترناسيونال دو نورماليزاسيون اللي هي الايزو. هي اللي كتكلف بلا نورماليزاسيون، سيتادير هي اللي كتكتب دوك الكتوبه ديال لي نورم، هي اللي كتحط لي سبيسيفيكاسيون، هي اللي كتحط لي زيكزيجونس، هي اللي كتبيبليي، هي اللي كدير لا موديفيكاسيون، هي اللي كتعطي لاكريديتاسيون اللي بيرو دو سيرتيفيكاسيون باش انهم يعطيوك ديك لا سيرتيفيكاسيون هضرنا عليها الاول الى اخره. دونك لا نورماليزاسيون هي لا كرياسيون اي ليلابوراسيون ديال لي نورم، يعني دي دوكيمون دو ريفيرونس. يعني ملي كنقولوا بغيت اسيدي نسيرتيفيا في لو سيستيم دو مانجمنت كاليتي، كنقول لك ها لا نورم دو سيستيم دو مانجمنت كاليتي اللي هي انترناسيونال، شنو هي؟ ايزو 9001. داكور؟ بغيت نسيرتيفيا سيدي بالسيستيم مانجمنت انفيرومونتال، دونك كنعطيك لا نورم انترناسيونال شنو هي؟ ايزو 14001. شكون صوبها؟ شكون دارها؟ شكون الابوغاها؟ شكون بيبلياها؟ شكون كرياها؟ هي الايزو. الايزو بطبيعه الحال هي واحد المنظمه دوليه للتقييس، بحال منظمه الامم المتحده، بحال منظمه الصحه، بحال منظمه دوليه مشاركين فيها بزاف ديال الدول، تقريبا 164 دوله. هاد المنظمه الدور ديالها انها كتبيبليي وكتكري دي نورم انترناسيونال اللي كيحتاجوهم سوا لي سوسيتي دو سيرفيس دو برودوي الى اخره. داكور؟ دونك هذا فيما يخص لا نورماليزاسيون. Donc ندوزو مفهوم اخر، الكاليتي et certification. Donc la mise en œuvre d'une démarche qualité n'induit pas nécessairement une démarche de certification. C'est-à-dire شنو المقصود من هذه الجمله هذه؟ ممكن يكون عندك ان بون سيستيم دو مانجمنت كاليتي وما تكونش عندك سيرتيفيكاسيون. يعني ماشي بالضروره الا بغيت دير ان سيستيم دو مانجمنت كاليتي خصها تكون عندك سيرتيفيكاسيون. بمعنى اخر ممكن تقرا في داركم وتولي اكسبير مثلا في الكاليتي، ولا اكسبير في المانجمنت انفيرومونتال، ولا تولي اكسبير في المات، ولكن ما عندكش الشهاده انك تثبت داكشي. ولكن انت في الحقيقه راك احسن انت من داكشي هذاك اللي عندك الشهاده. ممكن
عادي جدا، ولكن ما عندكش ان بروف، لان قلنا السيرتيفيكاسيون في الاول قلنا انها بروف، دليل كيخول لك انك تتاكد ولا تبروفي به بانك عندك هذاك الكومبيتونس ولا عندك هذاك لو سيستيم دو ماناجمنت. داكور. دونك لا ميزون اوف دي ديمارش كاليتي نادوي با نيسيسارمون، يعني الا تقدر تكون شركه وعندك ان تري بون سيستيم دو ماناجمنت كاليتي، ان تري بون سيستيم دو ماناجمنت انفيرونمونتال، ومسائل ديالك مقاده كلشي وهذاك كلشي بخير، وما عندكش واحد الدليل، ما عندكش سيرتيفيكاسيون، ما بغيتيش دير سيرتيفيكاسيون ماشي مشكل، لان قلنا لو بروسيس سيرتيفيكاسيون ديجا سي ان بروسيسيس فولونتير ماشي اوبليغاتوار. داكور. هذا من جهه. دونك لا سيرتيفيكاسيون ني با ان كاج دو كاليتي. Si les critères certifiés ne correspondent pas aux attentes des clients, consommateurs exagèrent. بمعنى عاوتاني العكس ديال المعنى ديال الاولى، الا كانت عندك الشهاده ما كيعنيش، الا كانت عندك لا سيرتيفيكاسيون في الايزو 9001 ما كتعنيش بالضروره بلي عندك دي برودوي دو كاليتي، ما كتعنيش بالضروره هذا الشيء، لان لا سيرتيفيكاسيون سي با ان كاج، يعني ماشي هي واحد القفص ديال الجوده، هي واحد القفص ديال السيستم كتنظم لك لا هيرارشي كتنظم لك لو سيستم ديالك، كتنظم لك النظام الاداري ديال لا سوسيتي ديالك فقط. داكور. دونك ما كتعنيش ان سوسيتي مثلا عندها ايزو 9001 ما كيعنيش ان لي برودوي ديالها راهم كاليتي نهائيا، كتعني بان لو سيستيم دو ماناجمنت كاليتي ديالها، يعني النظام الاداري للشركه راه سميتو ريسبكت لي نورم لي زيكزيجونس انترناسيونال. داكور. هذا هو المفهوم ديال لا سيرتيفيكاسيون ني با ان كاج دو كاليتي. نتمنى يكون واضح هاد النقطه هذه. دونك دابا اجيو نشوفوا لي سيرتيفيكاتور. قبيله قلنا لا سيرتيفيكاسيون سي ان بروف ديليفري بار دي اورغانيزم دو سيرتيفيكاسيون. دونك شكون هما دي اورغانيزم بعدا نشوفوهم من الاولى عاد نشوفوا التعريف ديالهم. دونك لي سيرتيفيكاتور كاين افق، كاين افنور، كاين سي جي اس، كاين بي اس اي، كاين في المغرب مودي سيرتيفيكاسيون، جروب افنور ماروك، سنيما، بي في كيو ماروك، بيرو فيريتاس، تيوف المون. دونك هادو هما لي بيرو دو سيرتيفيكاسيون. دونك هادو الا بغيت انا ندير اون سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم دو ماناجمنت كاليتي ديالي انا سوسيتي وبغيت ناخذ الايزو 9001، يسيفي انني ندير واحد الدوموند ولا نتوجه لاحد المكاتب من هاد المكاتب اللي كاينه في المغرب، بيرو فيريتاس ولا افاق ولا ايمانور في المغرب الى اخره، نمشي عندهم نقول انا بغيت ندير ايزو 9001 تو سامبلومون، كتعمر الدوسي ديالك وكتبدا في البروسيسيس دو سيرتيفيكاسيون، من بعد نشوفوا لو بروسيس دو سيرتيفيكاسيون صافي. ولكن كاين واحد الشرط هنايا في هاد لي زورغانيزم سيرتيفيكاتور، خصهم يحترموا بعض المعايير. شنو هما؟ دونك سولون لي ريغل بريسكري par selon les règles prescrites par l'ISO, les organismes de certification doivent opérer de façon non discriminatoire. بمعنى لي زونغانيم سيرتيفيكاتور ما خصهمش يكونوا عنصريين، شي حاجه باينه هذه، خاص تكون عندهم واحد يفرقوا ما بين واحد السوسيتي واحد السوسيتي يخدموا معاها مزيان، واحد السوسيتي لا، واحد السوسيتي مثلا يعطيوها لا سيرتيفيكاسيون ويميكوا على بعض الاشياء، واحد السوسيتي لا. دونك فوالا ما خصهاش يكون واحد discrimination entre les sociétés. Être impartiaux et à l'abri de toute pression commerciale, financière ou d'autres. خاص هاد لي زورغانيزم سيرتيفيكاتور يكونوا بعاد كل البعد على دي بريسيون كوميرسيال، ما يكونوش كيشدوا الرشوه، ما يكونوش كيدوزوا لي زافير هكا. دونك لي زورغانيزم سيرتيفيكاتور خصهم يكونوا اونيت، المسائل ديالهم هي هذيك، ما كاين لا هذه لا هذه، يعني عندك لي زيكزيجونس حتى ريسبكتي لي زيكزيجونس ديال ايزو 9001، نعطيك الشهاده ما احترمتيهاش ما عطيوكش لا سيرتيفيكاسيون، يعني ما خصناش دور رشاوي الى اخره. ثالث كارactère ou sauvegarder le caractère confidentiel des renseignements fournis par les entreprises، c'est-à-dire انه لي زونغانيم سيرتيفيكاتور بطبيعه الحال هما اللي كيجيو عندك الشركه باش كيديروا واحد لوديت وكيتاكدوا واش احترمتي ولا تيا ريسبكتي ولا ميتر اون بلاس دوك لي لونسومبل دي زيكزيجونس ديال ايزو 9001 ولا 14001 ولا كيلكو سوا دوك لو سيستيم اللي بغيتي تسيرتيفيا فيه، واش احترمتيه ولا لا. بطبيعه الحال كيجيو عندك لا سوسيتي كيشوفوا السيستيم باش خدام، كيشوفوا دي زانفورماسيون اللي كيكون عندهم كاركتير كونفيدونسيال، يعني كيكونوا سريه. دونك هادي زورغانيم سيرتيفيكاتور من الامانه ديالهم ما خصهمش يخرجوا هاد المعلومات اللي هما كونفيدونسيال ولا اي معلومه على الشركه من يجيو سميتو يديروا لها لا سيرتيفيكاسيون دونك ولا يديروا لوديت، دونك ما خصهمش يخرجوا دوك المعلومات الى اخره. دونك خاص
اي معلومه توت لي بوين فابل بوين فور ديال لا سوسيتي اللي عرفتهم لورغانيزم سيرتيفيكاتور بطبيعه الحال ابخي ان اوديت خاصهم يبقاو كونفيدونسيال، يعني ماشي نمشي عند سوسيتي اخرى وانا اورغانيزم سيرتيفيكاتور نمشي نقول سوسيتي اخرى السوسيتي الاولى شنو فيها في هذه الحاله راني درت واحد الخدمه اللي خبيحه بطبيعه الحال لانه كنخرج معلومات كونفيدونسيال اللي تقدر الشركه الاخرى تستغلهم في التنافس. دونك لا. Donc, avoir mis en place les procédures appropriées pour connaître les appels et les réclamations notifiées par toute partie concernée. Donc, tu as des نقطة أن تكون عندها des procédures كيفاش أن نديرو des réclamations في les parties intéressées بطبيعة الحال عفوا les parties concernées في هاد la certification. Donc, بقى لنا آخر نقطة نهضر عليها هي la certification de système et la certification des produits. Donc, je vois la certification de système. Donc, c'est une certification de moyens, atteste de la mise en œuvre des moyens nécessaires et de l'organisation suffisante pour l'atteinte des objectifs qualité. Il ne vise pas en priorité la qualité d'un produit ou d'un service. Le mot système est pris dans son sens de planification de processus de méthodologie. بمعنى دونك كاينه هي النقطه اللي هضرت لكم عليها في الاول، قلت لكم بان كاينه سيرتيفيكاسيون ديال السيستم وكاينه سيرتيفيكاسيون ديال البرودوي. دونك فيت اتونسيون كاين فرق كبير ما بين سيرتيفيكاسيون ديال السيستم والسيرتيفيكاسيون ديال البرودوي. مين كنقولوا انا بغيت نسيرتيفي لو سيستم دو ماناجمنت ديال لا سوسيتي ديالي، راه كاين واحد الاختلاف كبير ما بين بغيت نسيرتيفي لي برودوي ديال الشركه ديالي. كاين فرق حيت لي نورم ديال لي برودوي ماشي هما لي نورم دو سيستم. الا بغيت نسيرتيفي مثلا برودوي كنصنع الروايح، كنصنع مثلا البيبان الالومنيوم، كنصنع شي حاجه، المهم كنصنع الزليج السيراميك مثلا، بغيت نسيرتيفي لو برودوي. شنو كتعني نسيرتيفي لو برودوي ديالي اللي كنصنع؟ سيتادير كناخذ واحد الشهاده باللي داك البرودوي كو جو فابريك في لا سوسيتي ديالي ريبون ولا respecte toutes les spécifications techniques soit physiques, chimiques, fonctionnelles internationales. يعني كيحترم المعايير الدولية. برودوي ديالي كنصوبو باحترام المعايير الدولية ديال الفابريكاسيون ديال داك البرودوي. كاين معايير دولية ديال الفابريكاسيون ديال شاك برودوي. حنا ما كنهضروش على هاد النقطة، كنهضروا على سيرتيفيكاسيون دو سيستيم دو ماناجمنت. دونك كاين دو تيب دو سيرتيفيكاسيون، certification de système et certification des produits. Alors, certification de système, quel est le système de management qualité, quel est le système de management environnemental, quel est le système de management de santé et sécurité au travail, quel est le système de management de l'hygiène في secteur agroalimentaire. Donc, هذوما les systèmes كاين d'autres systèmes. هذوما اللي كنهضروا عليهم. اما السيرتيفيكاسيون دي برودوي حاجه اخرى، سيرتيفيكاسيون دي برودوي سيراميك، سيرتيفيكاسيون دي برودوي الكترونيك، سيرتيفيكاسيون دي برودوي مثلا الكتروميكانيك، سيرتيفيكاسيون دي برودوي دي لوجيسيال الكترونيك دي لوجيسيال عفوا، سيرتيفيكاسيون مثلا دي برودوي شيميك الى اخره. حنا ما كنهضروش على لا سيرتيفيكاسيون ديال لي برودوي، كنهضروا على لا سيرتيفيكاسيون دي سيستيم. دونك شنو كتعني السيرتيفيكاسيون ديال السيستيم؟ لان السيستيم الشركه ديالك غياخذ شهاده، واخا البرودوي اللي كتصنع في لا سوسيتي ديالك غياخذ شهاده. هذه نفهموا هذه باش نفهموا السيستم. ملي كنقول برودوي ديال الشركه ديالي خدا شهاده، كيعني ان البرودوي ديالي كيحترم المعايير الدوليه، يعني لي سبيسيفيكاسيون تكنيك ديالو هما هذوك، لي سبيسيفيكاسيون شيميك، لي سبيسيفيكاسيون فيزيك، لي سبيسيفيكاسيون فونكسيونيل ارغونوميك الى اخره، هما هذوك. البرودوي ديالي كيحترم جميع المعايير الدوليه فيما يخص المعايير الفيزيائيه الكيميائيه الفونكسيونيل الى اخره. دونك البرودوي ديالي واعر ناضي بالدارجه، داكور، يعني خديت شهاده بلي البرودوي ديالي كيحترم المعايير الدوليه. هذه مفهومه، كلشي يقول لي فهمناها استاذ. ولكن دابا نشوفوا لا سيرتيفيكاسيون سيستيم هي اللي صعيبه في الفهم. انا بغيت نسيرتيفي لو سيستيم دو ماناجمنت ديال لا سوسيتي ديالي، ماشي لو برودوي ديالي. بغيت نسيرتيفي لو سيستيم دو ماناجمنت. ملي كنقول بغيت نسيرتيفي لو سيستيم دو ماناجمنت ديال لا سوسيتي ديالي، سيتادير بانني بغيت نسيرتيفي لو سيستيم اورغانيزاسيونيل. بغيت ناكد للشركات الاخرى ولا نعطي واحد ليماج بان الشركه ديالي كتحترم المعايير الدوليه فيما يخص الاداره، فيما يخص النظام الاداري. هذا فيما يتعلق بالكوتي ديال ايزو 9001.
فاش كنقول بغيت ناخذ واحد السيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم دو ماناجمنت انفيرومونتال، فكنبغي نعطي واحد ليماج بانني كنحترم البيئه، بانني عندي معايير دوليه ديال احترام البيئه وديال الجيستيون ديال لي ديشي الى اخره. فوالا دونك ملي كنبغي ناخذ واحد السيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم دو ماناجمنت ديال لا سيكوريتي او سونتي او ترافاي، كنعطي واحد ليماج للشركات والعالم بان لا سوسيتي ديالي كتحترم العمال ديالها وكتحترم لي ريغل ديال السيكوريتي والهيجين الى اخره، بان لا سوسيتي ديالي كتحترم البيرسونيل وكتحترم لا سيكوريتي وكتحترم المعايير الدوليه الماخوذ فيها فيما يخص لا سيكوريتي. دونك نتمنى تكون واضحه هذه النقطه، حيت ما بغيتش الفيديو يكون طويل حيت صعيب باش تابلودا في اليوتيوب. Donc c'est une certification de moyens, machine ديال les produits, les moyens, faites attention, atteste de la mise en œuvre des moyens nécessaires et de l'organisation suffisante pour l'atteinte des objectifs qualité. Il ne vise pas en priorité la qualité d'un produit ou d'un service. يعني ما كنهضرش على البرودوي والسيرفيس، كنهضر على لو سيستيم دو ماناجمنت. برودوي سيرفيس نساوه، ما عندنا حتى علاقه به هنا هاد الساعه. Donc le mot système est pris dans son sens de planification de processus et la méthodologie. Donc la certification de produit, c'est une certification des résultats. Donc certification des produits هي certification des résultats. علاش هاد الريزلتا لازم نشرحوها؟ لان عندها علاقه بالبروسيسيس، لان البروسيسيس هو انصومبل دي اكتيفيتي كوريلي كوردوني اللي كتعطي انصومبل دي زيليمون دونطري اللي كتحول دي زيليمون دو سورتي وكتعطينا دي ريزلتا. ولا ديجا التعريف ديال البرودوي في الايزو 9000 هو résultat d'un processus. يعني من بعد نفهموا كيفاش هاد الفكره ديال résultat d'un processus. apporte au client une garantie sur la qualité finale du produit. دابا مزيان. Donc la certification de produit هي certification ديال لي سبيسيفيكاسيون ديال البرودوي. انا من كنقول كنبيع واحد المنتج، واحد البرودوي، ولا كنفابريكي واحد البرودوي وكنحترم المعايير الدوليه ديال صناعه داك المنتج. D'accord, donc les normes internationales de fabrication ولا les spécifications internationales de fabrication ديال داك لو برودوي. فهنا شنو كنقول؟ هنا راه بحال كنعطي واحد الكارونتي، واحد الضمان بان البرودوي ديالي واعر. دونك سيرتيفيكاسيون برودوي هادي ماشي سيستم حاجه اخرى، راه هي اللي قلنا قبيله. دونك اتيست كون qu'un produit est conforme à un ensemble de spécifications techniques définies dans une norme ou un référentiel. يعني كنقول لك انا كنفابريكي البرودوي ديالي سولون لي نورم انترناسيونال، سولون واحد ريفيرونسيال، ما كنفابريكيش من راسي، انا كنفابريكي وكنحترم المعايير الدوليه ديال الفابريكاسيون ديال هذا البرودوي. دونك هذه سيرتيفيكاسيون دو برودوي، كنقدر ناخذ ان سيرتيفيكاسيون ديال البرودوي وكنقدر ناخذ ان سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم. دونك هادو هما لو دو تيب ديال لي سيرتيفيكاسيون. داكور دونك نتمنى لكم حد سعيد. دونك ما يجيش فيديو طويل بزاف، غادي نضطر نتوقف دابا، والسلام عليكم ونشوفكم الحصه الجايه ان شاء الله.